بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأصدقاء الأعزاء، نستنفوا الجولات ديالنا من شاطئ الفنيدق أو بلايا بريميرا. هذه كنا كنسميوها بلايا بريميرا. من هنايا من ليهن الدخلة ديال السوق، من فين ديك الدار ديك اللي كيبيعوا الديور، واجي هيدا واجي هيدا واجي هيدا واجي هيدا كاملة كتسمى بلايا بريميرا، مشات حتى للميناء. هذه بلايا بريميرا، بريميرا بمعنى الأولى، بمعنى أحسن شاطئ اللي كان هنايا في هذه المنطقة، وفعلا كان أحسن شاطئ. عاد كانت بلايا سيغوندا ليهن، كانت بلايا سيغوندا بمعنى كتجي في الرتبة الثانية. كان بونتينيغريتو، بيدرا ميديو. هذيك بيدرا ميديو هي اللي كنا كنتعلموا نعوموا فيها، اللي طلع على بالعوم راه صافي راه كيعرف يعوم. كاين بيدرا ليمان من هاد الجهة هادي، ومشات حتى للديوانه، وكانوا تما البلوكيت، كانوا تما بلايات صغارين مقطعين، هاهم كيما كيبانوا لنا، انا نكبرهم لكم كيما كيبانوا لنا تما البلايات مقطعين، كانوا بالبلوكيت. ها هما ها البلايات صغارين كانوا مقطعين، كانوا بالبلوكيت، كانوا كيكسروا الامواج ديال البحر. وهيدا مشات حتى وهيدا كتمشي، وهيدا كتمشي، لا كتمشي حتى فين كانت الكورناد كونديسا، اللي فين دابا كاين تما الاخر ديال القوات المساعدة. كانت اللي منا كاين بيسينا، كنا كنعيطوا لها البيسينا اللي كيعيطوا لها دابا السور ديال المورو. حنا ما كناش كنعيطوا لها السور ديال المورو، حنا كنا كنعيطوا لها بيسينا، لان كاينت واحد جوج الحجرات وبيناتهم الخوا، وفعلا كان البيسينا كانت، فهمتي، ما كاين لا حجر بيناتهم لا والو، بين ديك جوج الحجرات كنا كنصرصروا كنمشيو من هادي لهادي. هنا هذيك الناس مساكن كيفتشوا على البقايا وكيجبروا شي حاجة، كنهبط نتساود معاهم وكيجبروا بعض المرات ديك الدراهم، كيجبروا مساكن ديك كيوصلوا الوقت وصافي. وهنايا بالضبط، هنايا فين، ها فين هنايا بالضبط فين كنصور انا دابا، كانت القنطرة، كانت واحد القنطرة، كانت جوج ديال القنطرات، كانت واحدة هنا وكانت واحد القنطرة ديال الغرباوي ليهن، يعني فين ديك السيد راه هو على الموجه تما، كانت واحد القنطرة ديال الغرباوي، هاو كيخرجوا ديك الناس ديال الحومه ديال البحر، كيخرجوا من تحت منا باش كيخرجوا من البحر. وكانت في الاخير كان الواد الحار كيهبط من تما كيكب في البحر. في الاول ملي كانت السكينة قليله ما كانش عنده شي تاثير، ولكن ملي كثرت السكينة في الفنيدق اصبح التلوث كيبان، واصبح الماء البحر ملوث الى اخره. وهنايا بالضبط فين واقف انا، دابا بالضبط فين واقف انا، فين واقف هنايا بالضبط، فين واقف انا هنايا، هنا قبالة ال contrôle كانوا البرارك ديال البحرية، هنا كانوا البرارك ديال البحرية، وهنا كانوا كيخرجوا الفلايك ديالهم، ما كان لا مول لا والو، هنا كانوا كيخرجوا الفلايك ديالهم. وملي كيكون الشرقي والبحر طالع بزاف كانوا كيخرجوهم بواحد المشقة، وكانوا كيتكرفسوا بزاف، كتجبر الناس هنا كيتسناو لين يخرجوا البحرية والموج طالعين، وهما مساكين كيقاسيو وكيعانيو، كيخرجوا بواحد المشقة. واذا ما قدروش يخرجوا كيمشيو يخرجوا لين في بلايا سيغوندا، تما واحد المكان ما كيضربش، ما كيكونوش فيه المواج كبارين، كيخرجوا تما مساكن. وهاد البحرية اللي كانوا هنايا غنقول لكم، انا نذكركم جوج البحرية فقط، ديك القدام بزاف. كان الاسبانيولي بيبي وخاه كانوا كيخرجوا كيخدموا الشبكة، وكان كيكي واحد الغماري معاه قديم عنده الشبكة كذلك، هذول اللي كانوا معروفين. وهنا كنا كنكونوا جالسين هنا في العشية ولا في الصباح كنعوموا هنا في البحر، كيشوفوا شي حمرة ديال الحوت، كيقولوا لها الحمرة، كيشوفوا واحد بحال واحد الموجه ديال الحوت ماشية فوق الماء، كينقزوا بالفلايك ديالهم وكيدوروها في الشبكة وكيخرجوها، وغالبا كيكون شطون. وانا كنعقل شخصيا كانوا كيخرجوا داك الشطون، وقوه الخير بزاف والشطون بزاف كيخليوه في وسط البحر. يخرجوا اللي يخرجوا، والتباقي كيدوروا على الشبكة ويبقى في وسط البحر. والناس اللي كيعوموا اجي عمر السطل ديالك ودي الشطون ديالك، ما كاينش اللي يهضر معاك. وهادو كنا كنقزوا حنايا نجبدوا معاهم الشبكه. ملي كتجبد معاهم الشبكة كدي la partie ديالك، كدي الطاجين ديالك ديال الحوت. ونزيد نكمل لكم كما قلت لكم، نزيد نكمل لكم من هنايا من الكوارتيل كتزيد شوية كتجبر السكة ال train، كتزيد شي حاجة كتجبر السور بحال هذا، ربما هذا هو المكان ديالو كنظن. ديك السور خصك تنقز وكتهبط من الشاطئ، كتهبط من الرمل. وهنايا بالضبط فين انا كانوا الدروج بحال هادو تقريبا كيهبطوا لواحد القهوه. كانت هنا القهوه، كنا كنقولوا القهوة ديال البهجه. كانت على ديك، كانت بقات من العهد ديال الاسبان. كانت عندها واحد الساحة كانت مغطيه بالقصب، وكانت عندها ال comptoir. واحد البهجة هذا واحد الراجل كبير، كان واحد المراكشي، كان هو اللي كيقابلها. وكان فيها الدوشات، وكانوا فيها المراحيض، وكانوا دابا الناس في كاستيخو والدراري كاستيخو كيجيو لديك القهوة البهجه، كيعيطوا عدلنا اتاي، كيعدلنا اتاي، كيجلسوا الدراري تما وكيلعبوا ال parquet وكيلعبوا الداما. وكنا كنعوموا، ملي كنكملوا كنطلعوا ندوشارو عند البهجه، كنعطيو له ريال. ملي ما كيكونش عندنا كيسمحنا، وبعض الخطرات كيكون هو ملي كنمشيو ندوشارو مخبعين ما كيردناش البال، لان الدوشات كانوا مورا القهوه. واللي هن فين ديك الدروج اخرين راه هما فين هما فين ديك الدروج اخرين تما بالضبط قهوة اخرى. هذيك من بعد جات قهوة الطيب، واحد السيد من هنا من كاستيخو، عبد السلام، نسيت الاصل ديالو عشان دابا هو taxiste، اللهم عافاه وشافاه، او صديق ديالنا كان طيب. كانوا كيجيو عنده الدراري الحومه الفوقيه، وديك الدراري عاود كيعدل اتاي والطواجن وهذه. وهذا الشاطئ هذا كان كما قلت لكم كان بلايا بريميرا. كانوا الناس في الصيف كيجيو يخيموا فيه، كيعملوا القياطن ديالهم هنايا وكيخيموا كيجوزوا الصيف. وكانوا كيجيو الاسبانيول، لان هذه كان بلايا ما عندهمش سلسه ما يجبروهاش، كانوا الاسبانيول كيجيو يعملوا القياطن ديالهم هنا السبت والحد، كيجوزوا النهار ديالهم هنايا. ما كناش كنعرفوا الريفيين، ما كناش كنعرفوا تريس بيدراس. هذيك مؤخرا مورا الثمانينات ملي ما بقاتش هنايا البلايا عاد مشينا. والسبب هو اولا ديك الواد الحار اللي كان كيهبط بكثرة لوتا، وثانيا وقع واحد النهب شرس الرمال من هنا من هذا الشاطئ هذا. وقع واحد ديك الثمانينات، بداية الثمانينات، ملي قلت لكم ظهر ديك التهريب المعيشي، وبقاو الناس الهجرة من هنا للفنيداق، وبقاو الناس خصهم يبنيو وخصهم، بقات النهب الرمال بالليل والنهار. وكانوا كيعمروا الكاميونات ديال الرمل، كانوا كيدخلوهم من سبته، شي واحد كان كيدخلهم من سبته، والبحر بطبيعة الحال غيغضب عليهم وغيطلع البحر، غيبقى طالع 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 طالع، غيبقى طالع حتى ما غتبقاش الرمل تماما، غيوصل حتى الطريق اللي كان كيضرب حتى السور، حتى الطريق، وبقى كياكل السور وبقى كينقز حتى الطريق، بقى كيوصل حتى 7 رجال، وحتى بقى واحد الخطر، فهمتي، بقى كيهدد المدينة برمتها. وديك الساعة ملي كانت ديك الرومانوس كانوا جاو كيعدلوا الطرقان، كيفتحوا الطرقان هنا في الجبال، كانوا جاو عملوا معاهم في اتفاقية، وجاو عمروا هاد الاولي، عمروا هذا بالحجر اولا، غا باش يردوا هذاك، ها هو هذا تم هذاك بالضبط، هذاك الرومانوس كانوا عمروه على اساس غا باش يردوا البحر من تما. عاد من بعد كنا كنعيطوا له حنايا بحر واحد، كان واحد الرئيس د رومانيا ديك اللي كانوا جري عليه سيسكو ولا شي حاجة. من بعد عاود جات شركات اخرين مغربيين، من بعد عاد عدلوا هذا الحجر وردوا البحر، وردوا على الاقل باش ما يزيدش يطلع. وملي ما وقعش ديك النهب الرمال، وملي وقف وقعت المراقبة كيحديو هاد الشواطئ، البحر بقى كيرجع، وديك الشرقي كيخرج الرمل، هو الشرقي كيخرج الرمل. واسترجع الشاطئ شيء من طبيعته. ها هو ورجع دابا شاطئ جميل، بحر رجع، الرمل طلعت، كل عام كتزيد تطلع ملي كيطلع الشرقي. وفي الصيف كيكون جميل جدا، الناس رجعوا كيخيموا فيه، الناس رجعوا ماشي كيخيموا كيعوموا فيه، كيعوموا بالمظلات كيعملوا هذه. كان باقي ناقص هنايا في هاد كورنيش عاو جميل جدا ديال الفنيدق، ها هو كورنيش متنفس جديد للمدينة. كيجيو الناس هنايا في الصيف، هنايا ما تجبرش المطاع ديالك لا بالليل لا بالنهار، كيجولوا هنايا، كيساراو هنايا. هنايا كان خص شي chiringuitos كما كان، واخا تعملوا من بلديه وتكريهم اولا شي حاجة بحال هيدا، كما كانت ديك القهوة ديال البهجة هنايا يعاودوا يحيوها، قهوة الطيب والقهوة ديال الفقي. نسيت ما ذكرتكمش القهوة ديال الفقي، كانت في وسط ديك البرارك ديال البحرية. الفقي مسكين هاو باقي للان، هاو باقي عنده القهوة ديالو في الميناء. كان خصني نمشي للميناء ولكن الشريط راه طال، راه 11 دقيقة. كنعرف بان الاخوان وهذا عادي، انا بيدي ما كنصبروا شي اكثر من دقيقة ولا من جوج، ورغم كيكون في الاخير كيكونوا معطيات مفيدة جدا. وهذا ما نقول لكم على الفنيدق، وباقي ما يتقال على الفنيدق بزاف. اذا بغيت نهضر على الفنيدق خصني حلقات وحلقات وحلقات، كي خصني نتلاقى مع ناس قدامين، وباقي غنحاول نتلاقى مع ناس قدامين مني عندهم تاريخ، وكان كنبحث وكنجبد شي حاجة، شي معلومات هيدا. وهذا انا ما سخيتش، ولكن خليوها للحلقة المقبلة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.